بعترف إنه أنا إنسانة طيبة القلب، وهيدا اللي خلى إنه أشخاص كتار لازم يكونوا هلأ عم يتقاضوا قانونياً، يكونوا ورا القضبان، وأنا سامحتهم لأنه قلبي طيب. أساءوا لإلي بطريقة ما وأذوني بالصميم.